السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alors في لابارتي 7 غنهضروا على لو دياغرام دينيرجي ومنه نقدروا نحددوا او ليبيري باغ لا ميثود 3 وميم نقدروا نحددوا منه لينيرجي د ليزون. الوغ شنو تيقول لك هذا الدياغرام دينيرجي؟ تو دابور تيكونوا فيه ثلاثه ديال لي نيفو. دونك شنو هما هاد لي نيفو؟ النيفو الاولاني ولا الوسطاني، نبداو بالوسطاني. دونك تيكونوا فيه لي رياكتيف. دونك لي رياكتيف هنا تيعطيكم لينيرجي او بالماف و تيكونوا فيه ثلاثه ديال لي نيفو. الوغ النيفو الاول تيكونوا فيه لي رياكتيف. الوغ بالنسبه لو نيفو التحتاني تيكونوا فيه لي برودوي. الوغ تيبقى لينا النيفو او تيكونوا فيه لي نوكليون مفرقين. دونك هنا غنديرو لي نوكليون مفرقين. دونك سيتادير لي بروتون و لي نوترون. وهنا ملي تتسمعوا سيباري يعني غنتفكروا هذيك لينيرجي د ليزون. الوغ هنا لي بروتون زائد لي نوترون سيباري. دونك هذا هو لو دياغرام دينيرجي. هنا بيان سور تيكونوا عندكم لي زينيرجي يقدر يعطيوكم لا فالور هنا ديال او نقدروا نسميوها او 3. هنا او 2 تكون عندنا لا فالور ديالها. وهنا بالنسبه لي برودوي تكون عندنا او 1. الوغ إلا انتقلت من لي رياكتيف لي برودوي هنا نورمالمون راه تنهضر على دلتا او. دونك تنهضروا على دلتا او. دونك إلا انتقلت من لي رياكتيف لي برودوي لا فارياسيون ديال لينيرجي غنسميها دلتا او. وشنو غتكون هاد دلتا او؟ غتكون هي او 1 ناقص او 2. دونك الصغيره ناقص الكبيره. دونك غتخرج لينا نيجاتيف. وإلا بغينا او ليبيري تو سامبلومون غنديرو لا فالور ابسولو ديال دلتا او. الوغ هذا بالنسبه ل او ليبيري. ميم بالنسبه لا كورب كيف قلت لكم نقدروا نخرجوا لينيرجي د ليزون. علاش؟ حيت الا انطلقت من لي رياكتيف هنا تيكون عندي مثلا ان نوايو مجموع وتنتقل لان نوايو سيباري. دونك لي بروتون لي نوترون. الوغ ملي تنتقل من ان نوايو مجموع لان نوايو سيباري هنا تنهضروا على لينيرجي د ليزون الا عقلتوا عليها. دونك او ال. الوغ بوغ سيباري لي نوكليون ديال ان نوايو تنعطيوهم لينيرجي د ليزون. دونك هنا غتكون عندنا او ال ديال مثلا اكس ا زد. الوغ كيفاش غنحددوا هاد او ال؟ تو سامبلومون انطلاقا من هاد لو غراف او ال راه هي او 3 موان او 2. دونك او ال لينيرجي د ليزون ديال اكس ا زد باغ اكزومبل هي او 3 ناقص او 2. دونك غتكون بوزيتيف. وهادشي اللي تنعرفوا على لينيرجي د ليزون ديما تتكون بوزيتيف. دونك خصني ناخذ الكبير ناقص الصغير. الوغ نعطيكم اكزومبل باش تفهموا. دونك سيبوزون مثلا في ان اكزرسيس عطاونا لا ديزانتيغراسيون ديال دونك ناخذ مثلا البولونيوم. دونك هنا تيعطيكم لينيرجي اون ميف وهنا عطانا لي فالور ديال لي زينيرجي في كل نيفو. وهنا بيان سور راه تيعطيكم لو نومبر دو بروتون ملي تيكونوا سيباري. دونك هنا 84 بروتون زائد 126 نوترون. دونك لو دياغرام تيعطي لك بحال هكا. وهنا تيعطيك بي او. دونك 84 210. الوغ هاد البولونيوم غنعتبروه هو لو رياكتيف. دونك غيعطينا في لي برودوي في لا ديزانتيغراسيون ديالو البلومب. دونك 82 208 زائد ليليوم. دونك عندنا الفا. دونك لا ديزانتيغراسيون الفا. دونك 2 4. الوغ سيبوزون مثلا في ان اكزرسيس تيعطيك بحال هكا. وشنو تيقول لك؟ تيقول لك حدد لي لينيرجي ليبيري. الوغ ديريكتومون
اشنا هي لينيرجي ليبيغي هنا؟ ها هو لو رياكتيف غيعطينا هاد لي برودوي. دونك غندير دلتا او راه هي هادي. دونك دلتا او وغنمشي غنحسب دلتا او. اشنو قلنا بالنسبه لدلتا او؟ دونك غنعتبرو هادي او ان، هادي او دو، هادي او تروا. دونك باش نحسب دلتا او تو سامبلومون غندير او ان ناقص او دو، وغناخد هاد لي فالور هادي ناقص هادي. دونك الا درتو الحساب غتخرج ليكم دونك موان 6 ماف. هادي هي دلتا او. دونك الا بغينا لينيرجي ليبيغي راه القضيه ساهله دابا. دونك لينيرجي ليبيغي غتكون هي لا فالور ابسولو ديال دلتا او. دونك 6 ميغا الكترون فولت. الوغ سوبوزون مثلا لا دوزيام كاسيون قال لكم حددوا لي لينيرجي د ليزون ديال البولونيوم. اشنو غدير؟ راه كيف قلت لكم هنا لو نوايو مجموع وهنا لي نوكليون سيباري. ها هي 84 بروتون. ها هي الا درنا هذا ناقص هذا غيعطينا لي نوترون. شحال غيعطينا؟ 210 ناقص 84 غتعطينا 26. دونك هنا عندنا لي بروتون ولي نوترون سيباري. يعني الا درت بحال هكا راه هذه هي لينيرجي د ليزون تو سامبلومون ديال البولونيوم. دونك لينيرجي دو ليزون ديال بي او. الوغ شنو غنديرو؟ الوغ باش نحسبو لينيرجي د ليزون ديال بي او قلنا ديما تتكون بوزيتيف. دونك غنديرو الكبيره ناقص الصغيره. دونك او ال ou bien E3 ناقص E2. دونك إلا درتو الحساب ديال هاد لا فالور، هاد لا فالور ناقص هاد لا فالور، غتلقاو بلي EL غتخرج ليكم هي 1645 ماف. الوغ بوزيتيف. دونك هادي هي لينيرجي د ليزون ديال بي او. الوغ كيما تلاحظوا معايا بالنسبه لو دياغرام انرجيتيك نقدروا نحددوا منه لينيرجي ليبيغي باغ لا تروازيام ميثود، وبعض المرات تيقول لك حدد لي حتى لينيرجي د ليزون ديال لي رياكتيف اللي عندك هنا.